كان لازم من يومها أعرف إنه الدنيا تغيرت، كانت عم تتغير شوي شوي، وأنا ما كان بدي صدق، يمكن ما كان فيني صدق إني أنا كمان رح أتغير. ضليت عم فكر شو اللي نخر فينا مثل الشجر، في شي هيك أكلنا من جوا. ما فيني أقول إني متأكد أو إني وصلت لجواب واحد هيك بيشفي القلب. ضليت كل يوم عم فكر شو اللي صار لنا.